نتحداك تنقز من اعلى نقطة في بنزرت. يا خويا شو التحديات هذا؟ وصلت البنزرت، ركبت الفلوكة وماشي للرفراف. على كلام الناس ثم بلاصة طولها 17 متر. عندها ناس. ما فما حتى طريق واضحة باش نوصل للفوق، لازم نتعدى من ممر ضيق وحجر يزلق، وتحتي بحر العمق متاعها أكثر من 20 متر. أي غلطة نلقى روحي طايح من غير حتى فرصة. كيما شفتوا شباب نجحنا في التحدي. سلامات كروتي ما عادش نحس بها اصلا، خاطر غلطه انا ريت كي نقزت هيك. اعطوني تحدي في نطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي كالعادة نعطي المليون لصاحب التحدي.